شوف قالمة تاع بكري شوف. عمري انت ما شفتش قالمة ولا؟ ça fait longtemps يا بحالك. تاع tuyau راك فاهم، ترفد غير 2 لتر تاع l'essence، ترفد غير 2 لتر. رانا toujours في الحمري les DZ، حي العتيق، رانا عند السطاد تاع الحمري. قلت لكم الحمري يموتوا على البوله هنايا. تحياتنا خوتنا حمراوه. غادي نديرو une pause parce que vraiment حمان اليوم يا محاينه. ال marché هنايا، ها هو ستاد، ها ال marché. غادي نديرو pause هنايا في الكراطين في الحمري هنايا. يا هضره، ها هو كرسي واجد. اخويا شوالا هذا بخيي. ها عمي حمان راه اليوم ولا حمان يا محاينك؟ قد الصيف اليوم ولا لا الصيف اخويا. درنا une petite pause vraiment الحمان يا محاينك اليوم. رانا عند ال monument معروف هنا في الحمري، حي الحمري. هنا ستاد 19 جوان الشهيد احمد زبانه. هذا ال manège هنا en face ليكم، ومنا ال marché. Bon غادي ندخلو بوخفاف نديرو un petit tour، نديرو شوية تاع الشربات. ال marché تاع الحمري هنا معروف في شهر رمضان surtout l'après-midi حشيه بالشربات. Alors غادي ندو شوية شربات، ندو وحده هاك وحده هاك، OK، وحده تاع ليمن، وحده تاع fraise ولا عفسه ولا ça dépend des fruits de saison كيما نقولوا حنايا. ال marché تاع الحمري voilà. شوف قلت لكم تاع الحمام اليوم وغلبها رمضان، تم كل حمام راه يطير القمري، راك فاهم نفسك. بدي لها شوف سمعتك هي دي. كان عندنا واحد جارنا مسكين كان يموت على الحمام، surtout كي يكون قرقوره كيما هكا، كاين اللي فيه vice تاع الحمام على بالك. ونسلموا على الناس الحمري، ça va vous faire plaisir هاد la vidéo منا من الحمري. ناس وهران متغربين خوتنا اللي متوحشين مدينة وهران. Voilà نوريكم شوية، بغينا نوريكم شوية الاجواء تاع رمضان باش تحسوا بريحه البلاد وتحسوا رواحكم راكم في البلاد. OK دوك نديرو un petit tour خفيف هنا ال marché، après نروحو تاني marché تاع la Bastille ولا مدينة جديدة ولا je sais pas، et après عوده الى المنزل. ها وقع راه الدبزه راه. قلت لكم الحمام وما طارش اليوم. هيا نطلعو لل marché نديرو un petit tour، نديرو un petit tour ال marché تاع الحمري بوخفاف. شوفوا اجواء رمضان ما شاء الله. تاني كلشي كاين في ال marché تاع الحمري هنا، كلشي كاين، كاع الخيرات كاين خويا. العصبان الشربات هنا ان شاء الله كلشي كاين خويا. ها الشربات هنا حشيه، ما تبقاش بلاصتك هنا. نولو ندو شوية ما شاء الله. السقايط نديرو un petit tour خفيف في ال marché لداخل، après ندو الشربات تاعنا. الله يدومها نعمه بلادنا خويا. واش راه كاين خويا؟ كاع الخيرات. 14 500 كاين ما نبدل لها خويا. ايوا عطنا فوق 65 دور منا عبد كاع الاسوام 50 55 45 40. زيتو راهي شهية خويا. كلشي كاين. واللي شحال اللي هذاك شوفوا الحوت من هنا. لا مال كيف دايرة؟ كاع 75 يدير 400 450. 260 هذا عصوله شحال كاين من التوسط 360 هذيك 260 بليضه هذيك.